فضلا وليس أمرا ادعمونا بلايك للفيديو والاشتراك في القناة. مرحبا بكم أعزائي الكرام. اليوم غنتكلموا على عبد الصمد الزلزولي اللي دخل لهاد البطولة بواحد العقلية ديال مول الدار. في الماتشات ديال عبد الصمد ما بقاش غير هذاك الجناح اللي غير كيجري، ولا هو المعلم في ال terrain. فاش كتشوفو كيشد الكرة وكيدخل للوسط راه كيدير الفوضى في وسط الدفاعات ديال الخصوم، وكتحس به هو اللي كيعطي الايقاع للمنتخب. كنظن كاملين تفرجتوا في الماتش ضد زامبيا، شفتوا كيفاش كيحرك الدراري. الزلزولي ولا كيهضر بزاف في ال terrain الخوت، كيدير مجهود فردي كبير باش يجر عليه جوج ولا ثلاثة ديال المدافعين. هاد التحركات هي اللي خلات الهجوم ديالنا يماركي بزاف ديال البيوت. باختصار، الزلزولي هو الدينامو اللي مكيسكتش، لعب بذكاء بواحد الروح خلاتنا حنا كمغاربة نفتخروا بالمنتخب ديالنا فوق ارضنا. هذه غير البداية، والزلزال الحقيقي مازال غنشوفوه في الادوار الاقصائية. دابا عاد بدا اللعب، وان شاء الله في الماتش الجاي ضد تنزانيا يدخل رسمي. قولوا لي في الكومنتيرات واش الزلزولي هو احسن لاعب عندنا في دور المجموعات. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو باش يوصل لكلشي وتشتركوا في القناة.